انت وياه شو اعمل فيكم؟ والله يا عقيد نحن ما لنا علاقة. لا تحلف ولا لا تحلف، فكرني قدامك ولد صغير شاط ريالتي. انت وياه ما كنتوا تفارقوه. سامحنا يا عقيد، مشان الله تسامحنا. سامحنا؟ قسما بالله العلي العظيم وهي ربطة على شواربي، إذا الزيبق بيصير له شيء لا رح يطلع ضو لا عليك ولا عليه. انقلعوا من وشي، انقلعوا. بس مو الحق عليكم، الحق علي أنا اللي أمنت فيكم وبأخي. روق عقيد روق. لك قيمة من وشي وانقلع بلا ما ابتلي فيك. روح. رايد جندل. أمرك عقيد. مور عقيد. انزلوا بترابطوا مواجه الخستخانة لحتى إذا نقلوا للزيبق نعرف لوين بدهم ياخذوه. عين العقل عقيد، عين العقل. بتفتحوا عيونكم منيح لبينما نلاقي طريقة نفوت فيها على الخستخانة ونعرف شو وضع الزيبق. يلا. تأمر أمر عقيد. أمرك عقيد. يلا تحركوا يلا. الله يسامحك يا أخي على هالعملة، الله يسامحك على هالعملة.